بسم الله الرحمن الرحيم. يا وهاب يا رزاق يا الله، يا وهاب يا رزاق يا الله، لا إله إلا أنت، يا الله يا رحمن يا رحيم. إن الله على كل شيء قدير. إن ربي لسميع الدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، فتقضي لنا بها جميع الحاجات، فتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.